السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم كيكه ديال الحامض اللي كتعتبر من بين احسن انواع الكيك اللي كتجي خفيفه والطعم ديالها المميز. اليوم ان شاء الله غادي نشاركها معكم زوج ديال البيضات كتجي طالعه وخفيفه وحجم عائلي. نتمنى ان شاء الله تعجبكم الطريقه وتبعوا الفيديو. قبل ما ندوزو للمقادير كندعوكم تدعموا القناه بالاشتراك، تضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد وما تنساوش جاي من الفيديو. في المقادير احتاجيت جوج بيضات من حجم كبير، كاس لاروب ديال السكر مع قريصه ديال الملح، كاس مع عمرش ديال الزيت، ثلث كاس ديال عصير الحامض، معلقه من قشور الحامض محكوكين، علبه ديال اليوغور بنكهه الفاني، زوج اكياس ديال خميره الحلويات، والدقيق كيبقى حسب الخليط. وندوزو للطريقه. بالنسبه لي انا استعملت الخلاط الكهربائي، يمكن لك تستعملي الخلاط اليدوي. كما كتشوفوا درت فيه البيض. هنايا عندي زوج بيضات من حجم كبير، الا عندك البيض صغير ديري 3 البيضات. كنزيد عليهم كاس لاروب ديال السكر مع قريصه ديال الملح، وكاس مع مرش ديال الزيت، وثلث كاس ديال عصير الحامض، وكنزيد عليهم اليوغورت بنكهه الفاني. يمكن لك تستعملي يوغورت بنكهه الحامض او يوغورت طبيعي، هنا كيبقى لك الاختيار. يعني كندير المقادير كامله ما عدا الخميره والدقيق. وبالنسبه للحامض حتى هو الا بغيتي ديريه في هذه المرحله هذه يمكن لك ديريه، وكنضربهم بالخلاط الكهربائي حتى كينسجموا ليا مزيان وكيولي الخليط اللون ديالو فاتح. كناخذ واحد الاناء كبير اللي غادي نخلط فيه كل شيء، وكنبدا نزيد في الدقيق. هنا في المرحله الاولى درت 5 ديال المعالق كبار. كما كتشوفوا الدقيق عندي راه مغربل، وكنخلط يعني ما حدي كنخلط وكنشوف القوام ديال الكيك اللي بغيت. في المرحله الثانيه زدت 3 ديال المعالق وزدت خلط. انا هنايا عاد زدت القشور ديال الحامض حيت كنبغيهم يبقاو باينين. الا ما بغيتيهمش يبقاو باينين بحال هكا يمكن لك ديريهم في المرحله الاولى ديال فاش كانوا كيطحنوا المقادير المره الاولى. وفي هذه المرحله كما كتشوفوا الاخيره زدت 2 معالق ديال الدقيق مع اكياس ديال خميره الحلويات. واللي كنبه عليه هو انه ضروري تغربل الخميره ديال الحلويات، حيت الا بقات مكوره ما كتبغيش تذوب وكيطيب لينا الكيك وكتبقى لينا هكاك كتبقى مكوره في البيض. يعني هنايا درت 10 ديال المعالق ديال الدقيق وكنخلط مزيان حتى كنحصل على هذا القوام. كما شفتوا الفانيا انا ما استعملتهاش حيت النكهه ديال الحامض كتكون مجهده. ودابا جمعت الخليط ديالي كما كتشوفوا القوام ديالو كيكون متوسط، يعني ما خفيفش وما ثقيلش. وخديت المول اللي غادي ندخلها فيه للفران دهنته بالزبده ورشيته بالدقيق. انا اختاريت هذا الشكل هذا اللي كيكون الحجم يعني الشكل ديالو طويل. يمكن لك تستعملي المول اللي كيكون الشكل ديالو دائري وفيه الفتحه من الوسط. كندير الخليط كامل في المول وكندخلها للفران مشعول من قبل، يعني مسخن من قبل، مده ديال ما بين 40 حتى ل 50 دقيقه على نار متوسطه من التحت حتى طيب. عاد نشعلوا ليها من الفوق باش تحمر. وهذه هي الكيكه الحامض ديالي بعد ما طابت. كما كتشوفوا كتجي طالعه ولو غير بزوج بيضات. كيجي الشكل ديالها غزال صراحه. من بين افضل انواع الكيكات اللي عندي هي الكيكه ديال الحامض. كتجي خفيفه واللي كيعجبني فيها هو انها كتجي بيضه من الداخل وكتجي مقطنه. صراحه كتجي زوينه بزاف. نتمنى تجربوها وتنال اعجابكم واستحسانكم وبالصحه والراحه. وما تنسوش الاشتراك في القناه والضغط على الجرس باش يوصلكم الجديد. وشكرا.